صباح الخير، صباح النور، صباح الفل والياسمين. ان شاء الله اليوم راحنا صابحين على الحريره، ان شاء الله تكون في متناول الجميع. المهم هاد الحريره اقتصادية، ما فيها لا لحم لا دجاج لا حتى حاجة. ان شاء الله تابعوني وما تنساوش الاشتراك من فضلكم. هذا من فضلكم، مانيش نقول لكم امر، اني قلتها لكم. المهم هنا نديروا الزيت ونديروا معها مغرف تاع الطوماطيش في الاول، غير باش الزيت تطلق في هذيك الطوماطيش وتولي حمراء. نديروا الزروديه، البصله، الحمص وربطه تاع القزبر كما تلاحظوا. المهم نخليها شوية تتقلى مع هذيك الطوماطيش والزيت، وحتى تطلق الطوماطيش هذيك الماء تاعها باش نمرقوها. في هذه اللحظة نزيدوا les épices. البنات تسمحوا لي هنايا شوية قطعت الفيديو. المهم راس الحانوت، السكنجبير، الكروية، القرفه. القرفه هنا درت غبرة، ما درتهاش عود، ما كانتش عندي. واللي عندها النجمة واللي عندها les épices تاع الحريره تزيدهم. المهم هنا كي مرقتها وخليتها طيب، كي ترفدوا الحمص وتصيبوه تدخل له الطياب زعما راه طايب، من تماك نمشيو نطحنوا. المهم نلحو غير القزبر ونوليو نطحنوا كلش. شوفوا في هذه اللحظة حنا نطحنوها. هنايا جاني بزاف الحريره، جاتني بزاف. غادي نقسمها ان شاء الله على اثنين، ونولي نصها نغليه ونصها نخليه نديره في قابصه ونخليه في الفريجينه حتى الخطرة الزوجة. ونديرو هنايا معلقه تاع فرينه ومعاه شوية تاع ماء ونخلطوها ونخلوها على جنب. وفي هذيك السبيره راني درت فيها شوية تاع الحريره، قسمتها قلت لكم على زوج، نخليها حتى تغلي. كي تغلي هنايا راها تغلي، نجيبو هذيك الفرينة اللي كنا درناها. وما ننساش هنايا كنا نزيد لكم، انا ندير فيها الكروية هنايا في هذه المرحلة تاع اللي كي تكون تغلي ندير فيها الكروية. البنات تجي روعه، واللي عندها قزبر والكروية وشوية توم تخلطهم مع بعض وتزيدهم معاها. كي نقول لكم تجي روعه تجي روعه. انا هنا قصت شوية توم غير فص، بصح ما خرجليش في التصوير. ديروا معاها هكذا الكروية وخلطوها، ومن بعدها جيبوا هذيك الفرينة اللي تكون صاي دارت معنا، خاطرش هي كي الفرينة كي تخلوها شوية صاي تكون كاع هذوك الحبيبات يكونوا دابوا في الماء. هنا نولينا ما تبوهاش كاع، نتوما حركوا وشوفوا الثقل تاعها. كما انا هنا درت غير شوية، بقات لي من الفرينة بزاف، بقات لي غير هنايا جاتني غير شوية. شوفوا تعقدت لي. انا هنا كي عقدت لي مشيت جبت عاود زدت مع هذيك من هذيك الحريره اللي كنت خليتها، زدت معاها شوية باش شوية تخفاف، خاطرش هنا راه عندي ثقيلة. المهم هنايا نخلوها شوية تغلي البنات، حتى تزيدوا فيها الماء، تزيدوا فيها عفوا تزيدوا فيها شوية الحريره اللي كانت باقية. البنات خلوها تغلي باش الفرينة هنا كنت زدت فيها باش الفرينة طيب. هذه هي الحريره تاعنا، وان شاء الله تكون في متناول الجميع. سمحوا لي على هاد الانقطاعات، وشكرا.